السلام عليكم، كي داير المتتبعين والمتتبعات ديالي؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات جيت لكم واحد الفيديو جديد. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، كل حاجة خلقها الله باي حاجة ديالها، سبحان الله العظيم. شو هاد القطيطه البنات، انا خايفة منها وهي خايفة مني. واحد خايف من واحد. دابا باش زكيتها وبغيت نصورها معاكم غير بالماكله، حطيت لها الماكلة انتم تتشوفوا شوفوا مسكينه فين تتقلب. جا ولدي حط لها شوية الكاشير وداك الماكلة ديالها، وانا خايفة منه وهي خايفة منه. وفعلا حتى ولادي خايفين منها. بنتي قبيلة عصبات، عرفتي تخشات لينا تحت الناموسيه وتتغوت. واش حنا ما قادين على قطوط ما تنخافوا منهم؟ لاش عربيوهم؟ انتم تتشوفوا صايبت لها هاد البليصه هادي. في الحقيقة هي شي صاحبه بنتي اللي عطاتها لها زويونه، وانا ما قدرتش نقرب ليها كاع نقيسها، والله ما قدرت. عاد تنشوفها جاية سديت عليها هنا، درتها في هاد البلاصة وسديت عليها في البالكون. شوف تدير فيا، شوف. انا تنصور وانا تنترعد، يا ربي السلامة. شوفوا التليفون كي تيدير، ما تيترعد والله حتى تنترعد منها. ما عنديش مع القطوط بزاف، ما تنحملهمش اصلا. سبحان الله العظيم، راه كل من هي حاجة خلقها الله بداك ديالها، ولكن رانا ما هادشي اللي عطاني الله والسوق تنخاف منها بزاف. وحتى ولادي تيخافوا منها بجوج. راه الولد حط لها في الطاسه وهرب. فهمت باش حطينا ليها هنا عب واحد اللعيبة هكا باش قربنا ليها الماكلة البنات. والله الا بواحد اللعيبة قربت لها الماكلة. دابا دايرة داك التليفون باش جراها بزاف ومهدنا بل تاكل. هي دريويش راه ما تدير حتى حاجة، هي خايفة منا وحنا خايفين منها، شي خايف من شي والله العظيم. ها انتم تتشوفوا مسكينه راه على مزويناتها في اللوين. ها انتم درتها في هاد الكوربه البنات في البالكو، وها انتم تتشوفوا. يلا ها انتم قريبه تسالي الماكلة ديالها. ها انتم ها كي راه ما غير تنحل البالكو تتبي تهرب ليا، هي خايفة. ها انتم سميتها كوشي ولا ما عرفت. عيطت لولدي باش نشوف السمية ديالها، راه ما عرفتش سميتها انا كاع. كش اجي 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 اجي، بسم الله الرحمن الرحيم. سميتها امها ماماها، سميتها ماما اللي عند صاحبة اختك غوتشي، سميتها غوتشي. وهما مسمينها على ما قالت لك غوتشي. ها انتم المتتبعين، ها انتم مسكينه راه كلات دابا صافي، كلات ومشات جلسات. انا خايفة وهي خايفة ولا لا. قبيلة راه عرفتي تخشات تحت الناموسيه وتتقول مياو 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 وتتغوت، ربي اللي خلقها تقولي تابعينا تيجريو عليها، وراه تابعينا. انا خايفة وهي خايفة. ها انتم اجي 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 اجي. سبحان الله العظيم على لون في عويناتها. شوفي حتى اللوين فيها هو زوين. ها انت انت نزومي في التليفون تندير الزوم. كش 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 كلشي كلشي كلشي. لا ودابا انا ما نخلي الصراحة البنات ما نخليهاش نربيها. انا نكذب عليكم نقول لكم راه نربيها ولا غادي انا غنتهلا فيها ونعطيها تاكل، ولكن ما غنشدهاش. لا ما قدرتش نربيها انا، وهما خايفين منها وانا خايفة منها وهي خايفة منا، ما قدرتش. غادي نشوف ندير لها شي حله البنات، نديها شي بلاصة ولا نشوف ما غاديش نقدر عليها، ما نكذبش عليكم. نقدر نديها عند واحد الناس تنعرفهم في واحد البادية ان شاء الله. دوك اللي déjà صورت معاكم واحد المرة عندهم. ها انتم تشوفوا قلبي تيترعد، هكا قلبي تيترعد. ها انتم كش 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 مسكينه. بنات انا سديت عليها البالكو دابا وجيت في حالاتي باش ندخل صافي، ما قدرتش نبقى حداها، لا هربت في حالاتي كيما تيقولوا. وصافي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع العائلة ديالكم والاصدقاء. وشوفوها نتوما اللي خايفة، انا خايفة منها وهي خايفة مني. ها نتوما.